تفسير رؤية الفلوس الورقية. تعد رؤية الفلوس الورقية في منام الحامل من الرؤى التي تحمل معاني متعددة، وتختلف دلالتها حسب تفاصيل الرؤيا وحالة الرائية. أولاً، التفسير العام للرؤيا. رؤية الفلوس الورقية للمرأة الحامل في المنام تدل غالباً على الرزق الواسع والخير القادم إن شاء الله، التيسير في أمور الحمل والولادة، التفكير المستمر في المسؤوليات القادمة. ثانياً، تفسير الرؤيا عند العلماء. عند ابن سيرين، يرى أن الفلوس الورقية في منام الحامل تدل على ولادة مولود ذكر، في بعض الحالات الحصول على منفعة أو رزق قريب. إذا كانت الفلوس جديدة، فهي بشرى بالخير والسعادة. أما إذا كانت ممزقة أو قديمة، فقد تشير إلى بعض القلق أو التعب في الحمل. عند ابن شاهين، يفسر رؤية الفلوس الورقية للحامل على أنها دليل على الأمان والاستقرار النفسي، وقد تدل على التخطيط لمستقبل الطفل. أخذ الفلوس في المنام يدل على دعم أو مساعدة من المحيطين. عند النابلسي، يرى أن الفلوس الورقية في منام الحامل تشير إلى زيادة الرزق والبركة، وربما دلت على أمنية تتحقق قريبا. إذا كانت كثيرة، فهي دليل على خير كبير وفرج. ثالثا، تفاصيل مهمة في الرؤيا. رؤية أخذ الفلوس تدل على المساعدة والدعم أثناء الحمل. رؤية إعطاء الفلوس قد تشير إلى التخلص من هموم أو مسؤوليات. الفلوس جديدة بشرى بولادة سهلة وطفل بصحة جيدة. الفلوس الممزقة أو الضائعة تدل على القلق أو الخوف من الولادة. رابعاً، التفسير النفسي للرؤيا. من الناحية النفسية، قد تكون رؤية الفلوس الورقية ناتجة عن التفكير في المصاريف ومستلزمات المولود، الشعور بالمسؤولية الجديدة، الرغبة في تأمين مستقبل الطفل. خلاصة التفسير: رؤية الفلوس الورقية للمرأة الحامل في المنام هي في الغالب رؤيا محمودة، تدل على الرزق والخير والتيسير، ما لم تكن الفلوس تالفة أو متسخة، فقد تحمل بعض الإشارات إلى القلق أو التعب.